تنطلق من هناك العهدة الأولى، تتقدم ناحية العهدة الثانية، تراوغ هيلة ممتازة، التوسيع ناحية العهدة الثالثة. لا يا عهدة رابعة، لا يا رابعة، لا يا رابعة، مش ممكن، لا يا مشمش، لا يا فول، مش ممكن، عهدة رابعة، يا رابعة، يا رابعة، ويا رابعة، ويا رابعة. اللي نسقسيه يقول لي خطيك من la politique، ما تدورش بهذا ال domaine لا يبكيو عليك والديك. بصح راني مآمن بحرية التعبير، ما لا نحاسب الرئيس الوزير ولا ال maire. واش من فايدة عندي وإذا ما قدرش ندير message خير من هذا الشي نرمي روحي في la décharge. المهم ال message اللي حبيت نقوله لك ما كان له الربعة، دركا روح reposer روحك كيما يديروا الأحزاب. كنت قادر نشيت لك سيدي الرايس زيد، بصح نطبعك على راسك. راني fier بأصلي algérien عربي من الكبار، وفوق هذا كامل امازيغي مسلم حار. l'Algérie مسكينه جوزت وتمحنت من وقت فرنسا الكلبة للتسعينات كي تخلطت. دوكا الحمد لله بلادي راهي تطورت من 99، الحالة صح راهي تبدلت. côté تاع الامن c'est vrai راهي تسكمت، نحينا الديون و l'économie بالعقل طلعت. حرية التعبير par rapport العرب زادت، la preuve راني نهضر دركا معاك بلا ما خفت. بصح est-ce que سمعت بالسيد اللي حرق روحه، ولا les jeunes اللي ريسكيو في الشالوت رامي روح. bricolage وين تروح بداها من سبيطارات، وين تروح يطلع السكر surtout في البلديات. مازالو كاين عباد ساكنين في البراكات، الامة كرهت وعيات من المعيشة دي اللي غلات. كاين الظلم كاين الرشوة والمعرفة وين تروح، كاين السرقة كاين القتيله شحال ولات رخيصة الروح. بزاف من les jeunes من الخدمة دركا يأسوا، يقراو حياتهم كامل واخرتها يدبرس. problème كبير تاع سوء التسيير، مادام دراهم راهم يروحوا غير في الشطيح وفي التمسخير. problème تاعنا ماشي في 4 دقايق نحكيهم، نقدر حياتي كامل وانا نهضر عليهم. الخير تاع بلادنا ربي اللي عطاهولها، والانانيين حبوا وحدهم يستغلوها. عندنا حكومة ما تقدرش تفورمي كلمة، هبطولنا ال niveau بهدلونا في وسط الأمة. تجيني الغمة تطيح لي الدمعة ونحب نموت، كي نتفكر باللي الشعب تحسد في باطا ياوورت. حتى les députés تجوزوا على ناسهم كي الريح، راح عمر بن الخطاب كي خاف على البغلة كي يطيح. اللي يسرقوا الشعب لازم لهم طريحة بالسبتة، اللي يدير الشر يتحاسب عليش مملوك انت. ناس كامل عن بالهم ال problème في شي les généraux، normalement يحميو الشعب هما في البلاد راهم يقعروا. الدين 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 تاعنا وين، المخنتين يدوروا برا وزيد محميين. اللي يديروا الدعوة هادوك إرهاب معسوسين، واللي يقسموا البلاد برك انفصاليين. الدين هو الصح هو كل شي هو الساس، في عود نبنيو الحباس لازم نربيو الناس. كيفاش نحافظوا على الدين و l'usine تاع شراب ماشي، كيفاش ما تكونش القتيلة وكاين اللي يدخل الكاشي. مالا ما تنساش غير دير الخير، تفكر باللي ربي راهو يشوف واش دير. ما تسمعش surtout للشياتين الكلاب هادوك يديو البلاد للهلاك والخراب. لو كان جاو رجال كيشوفوا حاجة ينصحوك، حكايتهم كاع مصلحة والله ما يحبوك. واذا sûr تقدر ارواح مرحبا بك، واذا ما تقدرش تاخذ راي غير خطيك خطيك خطيك. خذ الراي اللي بكيك، رد بالك بزاف من العباد اللي يدوروا بيك. بارك الله فيك ريح دوكا ربي شافيك، خلي image شابه في عقول الناس اللي يموتوا عليك. واش درت انت ما نقولكش ميرسي عليه، هذاك كان واجبك ما تستناش نشكرك فيه. هادي كانت برك برية من واحد من الشعب، ربي راهو شهد باللي من القلب للقلب. الحمد لله انايا دركا راني مهني، قلت كلمة الحق معليش نخلصها بدمي. monsieur le président اني ما سبيتكش، قلت واش كاين في قلبي برك وما خفتش. ما حرجتش على العصيان، ما سبيش هيئة نظامية، راني قاري en plus ما ربونيش هكذا والديا. هادي ننويوها exemple تاع حرية، ما تخلينيش نندم على الخطوة هديه. فليقه نحترمك تايا كبير عليا، ديرها من وليدك نصيحة ووصيه. اخويا انا السلام عليكم. سلام صح. سلام صح اخويا. تعرف انستينا؟ ما نعرفش انا هذا الحومه هذه وشنو؟ ما نسكنوش انا اخويا، تقدر تقسم لك. ما نعرفش. لا انستينا هذاك اللي غنى على الرئيس ومنا الرئيس تاعنا. يا ربي اسمح له يا ربي. يا ربي انا ما نعرفوش وما نعرفو. وحنا بلادنا رانا هانيين، كاين الشتاء كاين البحر كاين الماء، واش كاين ثاني؟ كاين الدولة ما شاء الله. كاين الدولة ما شاء الله. اسمح لي اسمح لي يا اخي، كان يدير معاكم les vidéos بنا. les vidéos شبيك ماكش تعقل مروان، درت كش فيديو؟ لا ما يكشر خذ على البليس. خاطيني التلاعبات هذو. صح يا اخي درتو زعما فيديو تاع ال réveillon كيف كيف ومنا ال blanc هذاك ال blanc. جبتو معاك باش يدير. هو يعرفو، انت تعرفو انت. لا لا، جبتو مروان. لا، حبيت. شوف دوك نحكي لك كلش. جابو قال لي لازم يلعب معنا هذا خاطر عنده اغنية على الرئيس. انت اللي جبتو، انت اللي انت اللي مروان. جبتو. ولا شوف.